كاس اول ما غير بطوله ما غير مركز ثاني، تخلي الجمهور اللي ما يدخلش. وشوفنا لاول مره يمكن من بدايه السيزون جمهور ما يدخلش برشا، خاصه ما تغش برشا عليكم بكل صراحه، خاصه بعد ما جرجس. ولا الجمهور عنده الحق بيان سور، معناها بعد اللي عملناه عملنا سيزون اكسبسيونيل، عنده الحق يتغشش. اليوم عم جبنا انتصار، تشوف وصلنا اكثر من 70 نقطه، نورمالمون رانا متوجين. ما تنساش زاد لي كونكورون تاعك، ان شاء الله كيما عملنا سنين ان شاء الله نزيدوا نخدموا اكثر عام الجاي باش نحققوا المطلوب ونفرحوا الجماهير نتاعنا. البيلون مالوريزمون في الاخر النتيجه هي اللي تحكم الكلاسمون، كلاسمون مرتبه ثالثه، ولو كان في لي زوبجيكتيف نتاعنا ثلاثه مراتب الاولى، لكن في الاخر ما حبيناش نضيعوا المرتبه الثانيه ولا المرتبه الاولى بالطريقه هذه. فما برشا حاجات باهية صارت في الموسم هذايا، مازمناش نحكمه كان على المقابلات الأخيرة، برشا حاجات نجمو نبنيو عليها السيزون هذايا. الفريق هذا فرحنا في برشا مقابلات، فما بعض الأخطاء هذايا كل باش يقع تقييمه إن شاء الله تو في الموسم يقع تقييمه، واللي فيه الخير ربي يقربه إن شاء الله نصلحوا الأخطاء هذه في المستقبل ونبنيوا على الموجود. سيس حقق أرقام قياسية بالجملة هذا الموسم، لكن يلقى روحه في المركز الثالث مشارك في كأس الكاف العام المقبل. صحيح معناتها سنة عملنا عام باهي، مي مش تقعد فما وجع داخل لينا نحن للجمهور، خاصة بعد العام الباهي. على غالب معناتها شامبيونا حكمت عليه، حكمت فيها ديتاي، نكملوا نبنيوا اللي عملناه، نبنيوا اللي فما حوايج باهي عملناه، نصلحوا من الاغلاط نتاعنا الموسم الجاي. نحب نشكر معناتها الاولاد الكل على الموسم هذا، نعرف اللي ما قصر حد، نعرف اللي كل واحد زاد من عنده. نحب نشكر زاد الاطار الفني، نحب نشكر الهيئه المديره، نحب نشكر زاد الجمهور اللي كان مساندنا كما شفتوا اليوم زاد الاستاد. هلا غالب معناتها كما قلت لك مش تقعد فما وجع في القلب، مش تقعد ولا غالب أنا في الاخر تلقى روحك تروزيم، ان شاء الله الجاي خير وكو. هلا غالب نورمالمون بالريكورد اللي عملناه من سنه والباركور اللي عملناه كنا نجم نسحقوا البطوله، اما هلا غالب ضيعنا فما ماتش شويه ضيعناه خساره ما بين يدينا. هلا غالب هذيك الكره نحفظوا من الحاجات الباهيه اللي عملناها، نحاولوا انه نقدموا فيهم حاجات خايبه نحاولوا نصلحوهم هكاو. وكرون برافو للجمهور تاع سي اس اس على السيزون اكسبسيونيل اللي عملها اثناء، ان شاء الله العام الجاي نحاولوا نعملوا ما خير ان شاء الله. سيزون طويله تعبنا برشا في بالي، معناتها حاربنا على كل مقابله، لعبنا باش نفوزوا بالمقابلات الكل، صحيح ما توفقناش ديما لكن في اغلب الاحيان معناتها فزنا بالمقابلات نتاعنا وتصرفنا فيهم كما يلزم. للاسف نقول يمكن المرتبه اللي اليوم معناتها اللي احنا فيها ما تعكسش المردود وما تعكسش معناتها سورتو ليفور اللي قمنا به. الحمد لله على كل شيء، الحمد لله على كل شيء، نبنيو على هذايا ومعناتها ما يجم يكون كان ايجابي معناتها اللي قام به المجموعه هذه. الحمد لله على كل شيء ونغزر القدام ومستقبل ان شاء الله القدام خير ان شاء الله. Ils ont bien clôturé la saison parce que cette année on a fait on est à notre 23e victoire sur 30 matchs. On a fait presque le plein à part le match nul de l'étoile Fisfers. Sinon, on a presque le plein Fisfers. On a passé le cap à 70 points. On a fait 72 points. Alors, on coule. Les joueurs, je leur félicite pour cette saison, surtout parce qu'on a tiré le maximum de ces joueurs. Et les joueurs, ils se sont donnés au maximum. Là, sur une saison de 30 matchs, ça peut arriver des passages à vide, ça peut arriver des faux pas. Il y a un championnat, c'est partout au monde, kiff. Mais Lyon, les joueurs, se sont donnés, on a tiré le maximum minimum. Ce qui s'est passé cette année, c'est que le CSS, au cours du parcours, il s'est créé des rêves. Et les rêves, c'était légitime. On a cru, notre entourage et ceux qui nous aiment, ils ont cru aussi. Malheureusement, on n'a pas abouti, mais on croit que ça sert à un apprentissage parce que cette équipe, elle a une moyenne d'âge entre 25 et 26 ans. Cette équipe, l'expiration des contrats des joueurs, le plus tôt, c'est 2018. Alors, c'est une équipe qui sera stable avec 2-3 recrutements de qualité, je dis bien de qualité. Cette équipe peut prétendre au titre pendant les 2-3 prochaines années, Inch'Allah.